الشعراء أبو سلمي مع الشاعر شريف. الصالون الثقافي قيادة الأساتذة الكبار، وأنتوا نورتونا. قول أبو سمبل بلد الحضارة والتاريخ، بلد وطن جامع، محي الدين شريف، عبد الله صمد، صالح عباس، البيس إن بيس، فكري الكاشف، شعبان علي، عبد الرحمن وهب، مجدي عبد الحميد، ممدوح بخير، باشا وحاج، حلمي وعز، احمد شريف، ناصر وديبو، عبد بيه وعامر داوود، بلد المشير والنخيل، بلد القمر والليل، بلد الفن والمواويل، بلد الجداول والخميل، تابلوه ولوحه للفن الجميل، اكتب وقول بحس عالي وصوت جهول، ابو سمبل البلد الاصيل، ابو سمبل البلد الاصيل. طبعا النهارده انا في الدنيا الواحد لما يبقى في اي صالون تاني بيبقى عنده تحفظات شويه في الاعلام. النهارده الواحد في بيته بيبقى قاعد براحته مريح كده. وانا كتبت حاجه امبارح اسمها تهت في حدودي. على فكره القصيده دي انا كنت بديها على ابو سمبل، معرفش مشيت في سكه تانيه ازاي. تهت في حدودي، تهت في حدودك، ده خسرك ولا ده جيدك؟ أنا تهت في حدودك، يوم موجة على عودك، فاكهة نايمة على نمودك، ياللي العنب سكر والشفة وخدودك، ياللي العنب سكر عالشفة وخدودك، عايش في رحابك وبوجودك، أنفاسي من طيبك ومن جودك، حصوة في عين اللي ما يصلي حاسودك، مسحور من نني، عاشق ومجنونك، الرمش قاتلني، خلاني مفتونك، دوايا في شهدك، يا غالية مين قدك، أنيقة من يومك، المشية غزلاني، وخطوتي ليكي ليه بس خزلاني، أملي أكون جنبك، أنول رضا قلبك، وأفهم تفاصيلك، ما أنا تهت في حدودي، أنا تهت في حدودي. شكرا. شكرا.